السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في فيديو جديد من فيديوهات قناة رياض تيوب. في البداية ولو حضراتكم لسه أول مرة تشوفوا فيديوهات قناة رياض تيوب، بطلب من حضراتكم تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس الموجود أسفل الفيديو، وتعملوا لايك وشير للفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي بحيث توصل لكم كل الفيديوهات الجديدة لقناة رياض تيوب. موضوعنا النهاردة اللي هنتكلم فيه هنتكلم على السعال، سواء كان السعال جاف أو سعال مصحوب ببلغم. معانا ان شاء الله النهارده المنتجين شبيهين لبعض بنسبه 90%، اربع مواد فعاله بيكافئوا بعض هنا وهنا، هم نفس المواد الفعاله، ولكن في نوع منهم بيبقى موجود فيه ماده زياده، والماده دي لعلاج السعال المصحوب ببلغم، زائد ان العلاجين لانتاج شركه واحده. المواد الفعالة المكون منها العلاج اللي هنتكلم عنه النهاردة هنا وهنا موجود أربع مواد فعالة. المادة الأولى هي مادة الجرنديليا، ودي خلاصة أعشاب طبيعية، هي وخلاصة أعشاب تانية اسمها البريميولا. المادتين دول مسؤولين على تهدئة السعال. أما المادة الثالثة المشابهة برضه للعلاجين هي مادة خلاصة البنبنيلا، ودي مادة مسؤولة على الجهاز التنفسي وتوسيع الشعب الهوائية. والمادة الرابعة اللي موجودة برضو في العلاجين هي خلاصة الزعتر. حدث ولا حرج عن الزعتر في السعال وحالات تانية وفوائد تانية كتير غير السعال. المادة الزيادة في العلاج الآخر في العلاج السعال المصحوب ببلغم هي مادة اسمها الكبراكو. مادة الكبراكو هي مادة لعلاج السعال المصحوب ببلغم في حالات السعال الشديد وتهيج والتهاب الشعب الهوائية أيضا. العلاجين اللي احنا بنتكلم عليهم النهاردة، أول علاج للسعال الجاف هو اسمه سينا دراي. أما العلاج التاني للسعال المصحوب ببلغم اسمه سينا ويت. غالبا العلبتين مشابهين لبعض بنسبة برضو أكتر من 90-95%، وآدي الشكل بتاع العلبتين، سينا دراي وسينا ويت، الاتنين لإنتاج شركة سينا فارم، والاتنين عليهم شكل وردة عباد الشمس، بس هو اختلاف الألوان اللي موجود قدام واختلاف طبعا اسم التجاري للعلاجين. المنتج الأولاني اللي هو سينا دراي طعمه طعم العسل، يعني هو بطعم العسل، طعم مقبول، وايضا العسل مفيد في حالات كتير قوي. وغالبا في معلومة بره موضوع الفيديو بتاعنا النهاردة ان العسل زي ما قال القرآن الكريم فيه شفاء للناس، وبيعالج المرض ونقيضه، او بيعالج الحاجة ونقيضها، زي ممكن يعالج من الضغط العالي والضغط الواطي، ممكن يعالج من السعال اللي بلغم، وممكن يعالج للسعال الجاف، ممكن يعالج الإسهال، وممكن يعالج الإمساك. دي معلومة عن العسل بره الفيديو طبعا. والنوع التاني هو طعمه طعم الأعشاب الطبيعية الموجودة فيه، مش مضاف له أي فليفرز خالص. دول كانوا المنتجين اللي معانا النهارده. الاتنين يتاخدوا كجرعه ازاي؟ يتاخد منهم معلقه كبيره 3 مرات يوميا بعد الاكل، بدايه من عمر 18 عام. ممكن ناخده كوصف عادي، يعني ممكن تخش الصيدليه تقول انا عايز سينا دراي اذا كانت سعال جاف، او سينا ويت اذا كان سعال مصحوب ببلغم. من هم دون ال 18 عام يا ريت يكون استعمالهم للعلاج ده تحت اشراف الطبيب او الصيدلي. يا ريت يسال الاول اذا كان ينفع ان هو ياخد السينا دراي او السينا ويت ولا لا. موانع استعمال العلاجين ايه؟ غالبا يكون الموانع هي واحده برضو بنسبه 100%، يعني السيدات الحوامل ما يستخدموش الاتنين، مرضى الكبد ما يستخدموش الاتنين، ايضا الناس اللي بتاخد المطهرات المعوية اللي بتحمل مادة فعالة مترونيدازول زي الاميريزول والفلاجيل. يا ريت الحاجات اللي بتحوي مادة فعالة اسمها مترونيدازول ما نستخدمش برضو اي علاج من الاتنين دول.
واخيرا مرضى الغده الدرقيه، يا ريت برضو ما نستخدمش العلاج. دول 4 فئات ما يستخدموش علاج سينا دراي او سينا ويت، بيبقى في حاجات تانية تنفع لهم وآمنة عليهم أكتر. سعر سينا دراي وسينا ويت برضو متشابهين 100%، 18 جنيه سعر الاتنين، سينا دراي وسينا ويت 18 جنيه. متوفرين في جميع الصيدليات، امنين جدا، فعالين جدا، بدايل لبرونشيكوم ويمكن اقوى كمان من برونشيكوم في الاستخدام، وكفاعليه للالتهاب والتهاب الشعب الهوائيه وتفتيح الشعب الهوائيه، او ايضا للبلغم اذا كنا بنتعامل مع البلغم في السينا ويت، او للسعال الديكي او السعال الجاف بالنسبه لسينا دراي. اتمنى يكون الفيديو كان مفيد بالنسبه لحضراتكم النهارده، الفيديو يكون كويس. لو عجب حضراتكم الفيديو بطلب من حضراتكم تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك وشير للفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي، بحيث توصل لكم كل الفيديوهات الجديده من قناه رياض تيوب والمعلومات اللي جايه ايضا من قناه رياض تيوب. اتمنى يكون الفيديو نال اعجاب حضراتكم النهارده. اشوف حضراتكم في فيديو جديد من فيديوهات قناه رياض تيوب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.